السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم مصطفى، ويانا مرتضى. مرتضى اقعد، مرتضى. ها. اقعد، خلينا نسوي scene. شنو لازم دجاجتين؟ خليها الصبح، مو هسه معود، خليها الصبح، نعسان. انت نعسان لو جوعان؟ انا ليش؟ اثنينهن ها؟ اثنين هذا اكيد. Okay، يلا يلا. يلا اقعد اقعد، ورانا السينما. هلا، تقول السلام عليكم، نسلم على شو اسمه المتابعين. وعليكم السلام، وعليكم السلام. طبعا اليوم راح نسوي سينما مثل ما شفتوا بالعنوان، سينما ان شاء الله تعجبكم. Yep. Yep. ان شاء الله، ان شاء الله. اقول لك، انت مو عندك مخزن؟ انا ما شايفه الصراحه. يعني دور عليه وين؟ انا مدله، غير شفته بالفيديو مالتك. تعال تعال، خل اشوف، انا ما شايفه بس بالفيديو، ما شايفه بالحقيقه. هو هذا البلوكات شو اسمهن؟ شو اسمه؟ ماجما. Magma block. Magma block، yes. والله تصميم الدرج عاشت ايدك، يعني تعبان عليه مبين. مخزن وين؟ ما شو فارغ. والله بعدنا ال guardian مشتغل عليه هواي. اها ها، قيد الانشاء. هذا iron عندك؟ اوه okay. كذا iron ولد. عوف ال iron هسه. طبعا بدنا نشتغل على ال guardian farm انا ومرتضى يعني. يلا، هو الدنيا ليل، ما لابس دروع. Okay يلا. يحتاج تسليح مصطفى. شو يحتاج؟ سلح شوية. Okay، هسه شنو؟ يلا okay. طبعا هسه جبنا قروي villager. قروي. تعال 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 تعال. زومبي زومبي، ها ها ها. تعال تعال. وينك؟ نعم موجود، تعال. وين؟ ها ها. تعال فوق. صعدت صعدت. شكو؟ ها نام؟ نعم نعم عم. يلا نام. احسن لنا نتفجر النوبة، ما بينا حيل. طبعا قبل شوية لقينا zombie villager وجبناه على اساس ويا ال villager مال مرتضى، بس اختفى على ما سوى مرتضى golden apple و potion weakness، اختفى. زومبي محروق. طيب منك مصطفى، اخرتنا بالتصوير، شو علينا احنا؟ ده غير انت ال potion سنة يلا سويته على اساس يجيبه ويا ذولا جماعة ال villagers، بس شو تسوي؟ يلا ان شاء الله، شو نسوي بعد؟ هنا حجزنا. يلا الفاتحة، الفاتحة على روح ال zombie ال villager الذي مات قبل ثواني. Okay okay. Okay. يلا يلا. هاي الدقمة مو؟ يلا. اوه يلا. ايوه. هسه نسوي سينما، طبعا سينما خرافية 3D ثلاثية الابعاد مو طبيعية. تشتغل يعني، مو عبالكم بس شكل، يعني شاشة وتتحرك افلام وهذا من شغل مرتضى. اكيد اكيد. ال redstone مرتضى سواه، اللي يريده نزله. نزلته بقناتك لو لا؟ لا بعدني اصلا ما شايفين. اوه ها صدق، هذا بيت بيتر شو باقي بس صناديق. هيرومان، اسمه هيرومان. هيرومان. شوف بس المخزن باقي. انت ماكو غير. لا لا، يمكن جاي ينقل غراضه، يمكن بيتر اللي يشيل المنطقة مالته. يشيل؟ يمكن مش؟ اي والله ما اعرف. Okay هسه عشان المخزن ها هذا مال اللحم. Okay هسه نروح الى نسوي السينما. دقيق، يلا يلا امشي امشي. يلا okay، هذا محل جديد هم متفجر، ما شنو سالفة الابنية تتفجر، ما ادري شنو السالفة. وين هي السينما؟ ها هي لعبة جديدة بمدينة الالعاب، يمكن انا اعتبرها لعبة. هي كل سينما بيها شنو، كل سينما، كل مدينة بيها لعبة. Okay هاي هم متفجر. كل سنة. غلس غلس. Okay Okay وين؟ طبعا ما بانيها، التصميم ما مسوي، سوينا بس الشغل الردستوني، وراح نسوي الغرفة يعني القاعة مال القعدة وهالسوالف هسه. يا الله على ال lag الخرافي الجايني. عندك lag؟ اقول انت ماكو، اركض وانت ماكو. Okay هاي هي الشاشة، انتظرك. هذا جا مرتضى. اجا مرتضى، اجا اجا اجا. هاي هي الشاشة. نشغلها هسه لو من نكمل التصميم كامل، مو احسن؟ شاشة تشتغل والله العظيم. والله من طبعا كم على مود يبتهرون شلون، يعني يقولون oh my god، this is سينما. صح. صرت انجليزي نوب. طبعا خل اشوفكم الشغل الردستوني من فوق. يمكن مرتضى انت شوف اذا رادوا بال comment يردون السينما بالتعليقات نزلها. بكيفك بعد انت، عرفت؟ لان الصراحة والله ال redstone حسب التعليقات. لان redstone مرتضى سواه مو اني. حلو، yep، تعرفون هو خبير redstone يعني. يلا يلا، خلينا نشتغل، كافي. كافي سوالف وكافي. هاي طبعا التصميم متدربين عليه قبل التصوير على مود نختصر الوقت. ليش هاي شلون تصير وهاي شلون تصير؟ نختصر الوقت احسن. حلو، حتى محدديه بال quartz. okay، هاي هيك بس خل احدد وانت صفط بعد. قل لك مصطفى، بصراحة الخلفة يعني ما ادري. يعني الخلفة مال شو اسمه، تصميم البناء والتر redstone. okay، نغطي هاي كم block ما ادري. okay، طبعا شنو ايش ردت اقول؟ قاعد ابني مصطفى؟ شلون؟ لا صحيح، قاعد ابني. اي مضبوط، انت بس امشي مثل ال Okay. اوه، خلصت wool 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 wool. okay، عندنا. Wool wool. ما اعتقد يكفي هذا مرتضى، ما اعتقد. عندي تقريبا بعد. كم stack عندك؟ يكون ان شاء الله يكفي. كم stack عندك؟ بعد 55 حبة تقريبا. ما يكفي والله، لازم نروح نزينهن مرة ثانية لان الخرفان. لك ها. يا اخي صار بيهم عقم مال ماكو بعد wool. يا أخي. Okay، تقريبا راح نكمل. Okay، ما يكفي مرتضى، لازم نروح نزينهم مرة لخ. ها. ليش انت ما عندك؟ خلص صندوق؟ لا، موجود، هاي بعد ستاكين، ايش فيك؟ ستاكين، مو لا تنسى بعد المدرجات مال غير الناس تتفرج يعني. قاعد قاعدهم بالقاع. عندك بقى بالصندوق لو لا؟ شنو؟ هو wool. عندي تقريبا بعد stack و19 حبه. انطينا. تقريبا. خل اسوي، اوقف، خل اسوي الارضيه والمنصات على مود خل ناخذ الباب على من نطب ونطلع كل شويه. Okay، ناخذ هذا ال stack لي. Okay. Okay، خلاص. الباب منا، يمكن باب منا، يلا منا. Okay، لو جايبين كماشة، هذا التكسير بطيء مال الصوف بالايد. Okay. يحتاج لنا كماشه. Yep، كماشة. انت شنو نسد الباب بوجهي؟ مو yep. Okay. عاد منين مصطفى- يبدي؟ مصطفى. منين يبدي؟ منين يبدي؟ بالله ثلاثة، لا شو ثلاث، هاي واحدة هنا ومصطبة هنا، اي منا. Okay، انت سقف، السقف كوارتز يا ولد، اكو كوارتز بالصندوق. عندي stack وشو، خلنا نصعد، يلا راح اسوي سقف كوارتز بس اي. ما يبدي مصطفى. ها. والله ما هنا؟ ادري. انت شو، اوقف، خل اسوي هنا؟ المنصة الاخيرة. اقول لك الدرج وين؟ المصطبات، اعطيني اياها، اعطيني اياها، اعطيني اياها، اشمر. هاك. Thank you. هاك، هاي سماعاتها من DJ. ها، ال note block. Okay، هسه انا اقول لك وين. يلا. بالله هاي هنا اول ثلاثة، وين النص مالتها؟ هذا النص، 1 2 3. يجي اللي بعدها هنا، مضبوط، 1 مصطفى عند 2 ستيف انت. 3. ها؟ عند ستيف انت. ستيف ليش؟ عندك خلل باللعبة اذا يطلع لك ستيف. OptiFine. خلل بال yep، لو OptiFine. Okay، واحد، اثنين، ثلاثة. بالله هسه اني اذا اوقف هنا، شوف هسه اني واقف، شوف وينك، هسه اني لا لا. واقف زين. هنا. زين. ها، يعني مضبوط. Okay. مضبوط. مضبوط. هسه شو نسوي؟ نكمل المنصات طبعا، بس راح احاول اقتصد بالصوف على بود ما يخلص هيك، هو الجو ما يبين بعد. Okay. Yep. بعد شنو؟ تقريبا راح تخلص، بقى بس ال note block. اوه، يمكن راح اخلص صوف، يمكن راح يخلص الصوف. عندك؟ والكوارت مصطفى من اول، مصطفى كوارت. لا بالله الصوف، لا انا يكفي كوارتز. لا، يقول لك مصطفى هذا الكوارت جوا حاق اشيله. تقول؟ اكو كوارتز مال بيت فد واحد اسمه مرتضى، عادي يعني. ها، اي صدق، هذا الجو ما له داعي، صح، عافية عليك، صح عليك. Okay، نكمل المنصات شلون بعد؟ 3، 1، 2، 3. حلو حلو حلو، 1، 2، حلو. 3. حلو، هواي حلو، حلو. ها، واحد، اثنين، بلوكات ثلاثة. مخفية يصير. بلوكات مخفية شنو؟ هو يختفي بلوكات، ما ادري شو السبب. عندك lag. يلا، على هذا المشترك انا هخلي شموع. شموع. شموع على okay. كملت الكراسي. تعال تعال، راح يبدا الفيلم، راح اشغله، يفوتك والله. دقيقة دقيقة، بعد كم. يلا، انا كملت. ها، خلي اريد كماشة. مرتضى، عندك iron ات اثنين؟ خل وين؟ اريد كماشة، shears، منين اجيب هسه؟ بجيب لك هاي وسوي. Okay، منو اقرب بيت نبوق من يمه؟ منو؟ يمكن بيت كاسبر اقرب بيت نبوق منه، شو تقول؟ مو كاسبر اقرب واحد نخمط من يمه، okay. يقول احنا حرام. لا لا. حرام. لا، ابد ابد، اوه. اهم موت. شيء خط احمر. اوه اوه، طلع المشروع، طلع المشروع، بس لا شافه، طلع مشروعك مرتضى، مشروع عملاق. اه، لا لا لا، بعيد بعيد، هذا بعيد شوي. والله مشروع عملاق خرافي، مرتضى دا يشتغل عليه. والله. اوه، خله طلعه. ان مرتضى. شاء الله. خله ان شاء احرق الله يكمل عن عليك. قريب. لا لا مصطفى، لا، ارجوك ارجوك، اطردك من ال server ترى. مدنق وامشي رايح بيت كاسبر. Okay، ننزل المخزن مال كاسبر، فد شي ضخم خرافي. احلى شي كاسبر ما عنده iron. كم redstone مصطفى؟ عنده diamond، الكماشة تصير بال diamond. Okay، كافي. لا يا افتح زمن. الصندوق، اريد iron، iron ما عنده يا اخي. مصطفى مصطفى، مر على البيت، جبنا لك شوي كوارتز. ما عنده. حبه واحده كوارتز. حبة واحدة كوارتز، وبعد شو تريد؟ قل لي على مود اجيب. عندك. كم حبة كوارتز تريد؟ كم بلوكين؟ حبه واحده. حبة واحدة وكماشة وشنو بعد؟ ها هي مو؟ آه. اي، ها هي. بس. راح اجيك بابو صابر على مود اسرع. الاضاءه مصطفى، redstone lamp يا معود، خذها. Redstone lamp عندك مو؟ لا لا، ما عندي. لا، شلون يصير؟ نسيت شلون والله. ينصنع؟ شلون هو ينصنع؟ Glowstone، خلي دائما يدور عليه صح، تذكرت تذكرت، تدري انا بس اريد اختبرك. اها اضحك لي، اضحك يا معاذ، سلك لي. هذا ما ضحكت. اضحك يا اخي، تسليك. والله مصطفى. شلون بعد؟ والله. شردت كوارتز عندي، وبعد شنو؟ شنو بعد؟ Redstone lamp. Redstone. واحدة. يمكن redstone ما عندي، خل اجيب كماشة، هاي وحدة، وشنو بعد؟ بعد في من شنو؟ 6 redstone lamp مصطفى، 6. يا اخي redstone ما عندي بالمخزن، ما ادري وين خال ال redstone. تعال جيب عند ال redstone، تعال عندي. عندك بالبيت؟ هذا عندي هنا، انا شايل. ها، شايل بجيب، لعد من تقول لي تجيب؟ يعني انت سويها كلها بلوكه وتجيبها. ها. يا اخي. ها، يعني اجيب وياي بس glowstone مو؟ ما تجيب glowstone. Okay، ايش قد تريد؟ ست بلوكات مو؟ Yep. خلينا نشوف لو عندي لو لا، لو عندي لو لا. وين ال glowstone؟ لا، ما يكفي ما يكفي. حلو. عندك بالبيت؟ بلوكة ما بيهن. تلقى موجود. ببيتك موجود؟ بيتي بيتي، شوف بيت بيت، انا اذكر عندي بس قليل. بيتك موجود ببيتك؟ موجود موجود بس. Okay، موجود. عذرونا شباب اذا صوت مرتضى شوية يقطع، السبب من النت، تعرفون يعني النت بالعراق تعبان، فاعذرونا اذا الصوت يقطع، يجوز اني هم صوتي يقطع عند مرتضى، ما ادري. ايه. شو؟ وكل اللي بده يقطع. ما عندك glowstone؟ ما عندك؟ هذا دور زين. دا افتح بالصناديق كلهن. اوه، شنو لا، عندك؟ هذا عندك صندوق خرافي، وي والله بيبوقي. ها. لا لا، شاقة وياك، شاقة وياك. شي. ماكو. يلا. مرتضى، ما جاي ما جاي. عندك. جاي بالطريق، بالطريق، بالطريق. ما عندك. تعال تعال تعال. ها. تعال. وينك؟ تعال. وين وصلت؟ تعال مدينة، تعال مدينة الالعاب. شو وين لقيت glowstone يا معود؟ لقيت بالشارع. لا لا، شنو؟ لا لا، صدق. بالفيديو نشوف. لا لا، صدق. تعال تعال تعال، ما عليك. خاف اجي وترجعني. مالتي. اكيد لقيت، اكيد. تدري، اكيد اكيد، ايش بيك؟ لا، دلمن صار لي ساعة افتر ودور. يا اخي، شو اسوي؟ okay، جايك. اوه، اسمع صوت الدجاج مال شو اسمه هاي الآلة. ما chicken؟ اي، لا لا، ما chicken. يا بذاك مرتضى. يا اخي، قاعد يحترقون خطيرة. إيه. معذب. مرتضى يلعب باركور. يلا، جيتك جيتك. اعتقد السور راح نراجع لي ورا، يمكن على مود نسوي ضمن المدينة. okay، هذا زومبي، بس لا يقتل ابو صابر. اجاني اجاني، اي skeleton. مرتضى، الحق لي مرتضى. ولا كنت. اوقف اوقف، هسه ادبهم. اقنصهم اقنصهم. لا تجيبها بيه، لا تجيبها بيه. اوبا اوبا. هذا الزومبي تفرت عليك. لا لا مرتضى، احترقت، لا، احترقت. okay، هاك الزم واحدة لك كماشة، انطيك الصاحية واللي المخلصة. شوف، يعني انا كريم. تعال انزل انزل، هاي كماشة بالقاع. لا، خلنا خلي ال lamp. خلي ال lamp، انا اخلي شو اسمه البامب، ايه، شو اسمه ال note block. اسمه. okay، نخلي شوية شموع على مود تشوفون. okay، طبعا هي السينما، تقول ليش تسوون سودا؟ لان السينما يطفون الاضوية، عرفتوا؟ على مود نعيش اللحظة. okay، هاي هنا سطر. صح. وهنا هم وقعت. انت شو سالفتك؟ كل ساعة توقع. يا اخي، شو اسوي؟ نعثر. خلينا نطابق. ها، شنو؟ شنو؟ ايش تسوي مرتضى؟ okay، هاي هنا، هاي مقابل. يا اخي، مو خوش عمال، انا جايب لك واحد. ولا مطلع واحد غيرك، صوت يا صوت. ايه، الله مصطفى. يلا، ما نعطيك يومية عادي. اوه، هاي غلط يمكن لا لا. لا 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 لا، اسف، لا ترى مصطفى. لا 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 لا، شقة ياك، احسن عامل بناء مرتضى. شوف. okay. أوه، جبت كوارتز؟ لا. كوارتز، اي نعم، تعال شي شي. يا شيخ، ما كفرت تو، هسه شلون؟ شنو؟ شو تريد؟ الحين تجيب redstone واجي. هذا ابو صابر، روح بيه اسرع، بس دير بالك عليه اذا اجاني. ابو صابر راح ادعمه. اذا اجاني وحكى عليك، قال مرتضى مو خوش يعاملني، ترى ازعل عليك والله. خوش خوش. خوش. okay، اليوم لازم اكمل الباركور هذا، والله بلا تصوير اكمله دائما، بس ما ادري ليش هسه. okay، طبعا نسيت اقول شكرا لصاحب التعليق اللي اقترح لنا شنو؟ اللي اقترح لنا نسوي سينما. والله دورت على التعليق هواي دورت، عود قلت طالعه بالشاشه وماكو، اختفى التعليق. هم هواي محصل لايكات، قلت طالعه على الشاشه، فانا دائما يعني الاقتراحات. مصطفى، عندك كوارتز يا حبيبي؟ كوارتز، ايه، عندي بجيبي 10. جيب. 10 عندي. بجيبك. yep، كملت الباركور، كملته كله، محترف باركور اني، ايش عبالك؟ لا، كذب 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 كذب. ما تصدق؟ قبل باركور هو مصطفى. اقوى واحد هذا، ما تصدق؟ شوف. لازم تثبت لي يا مصطفى، اريدك تثبت لي قدام عيني. شوف بالفيديو مالتي، شوف شلون وصلت. okay. okay، وشوفني اذا انا اتكذب لو لا. انا ما اتكذب يا اخي، سويت الباركور كله. اي، بالفيديو. يلا، وين صرت؟ هو redstone يعني. غير ابو صابر، عبالك مش على طابوق. مش ما يعجبك انزل روح ماشي اذا ما يعجبك. شمره بالغابة تدلل، شمره. غير اشمرك ورا. انا قاعد عزيز عليه ابو صابر. ابو صابر هذا. هاي. ابو صابر خط احمر واضح. هذا لقى شو جاي، اجى وحده. انت وينك؟ ما مبين. والله وحده اجى، شوف. ها ها ها، لا يوقع لا يوقع مرتضى. والله اذا وقع ثاني. اذا وقع انتقم منك. شوف قام يصيح ساعدوني. والله ابو صابر، شلون تسمع صوته زين؟ انا افهم. ابو صابر، مرتضى شلونه وياك؟ عليك مسوي شغل ولا لا؟ مرتضى يشتكي منك. اي نعم. لا. يقول مو زين. اعطيني كوارتز، صفتني الكوارتز. وانت تريد كوارتز وتصعد بيه. مو بلوكات مصطفى. ها. حبات. حبات ما عندي، هاك كوارتز 10. بدك تحكي؟ والله شو تسوي بالكوارتز؟ تسوي redstone comparator. comparator غير تسوي قبل الفيديو. مو قلت لك جهز الغراض. يا اخي نسيت، واحد ينسى شلون بالله. هسه هم راح تروح وترجع. مو واحد يعتمد عليه. انت مو مال إي واحد والله. يعتمد عليه، قلت لك جهز غراض، انا جهزت الصوف والهاي، انت غير تجهز شغلك ال redstone. creeper، اوقف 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 لا ينفجر. يا اخي الله شو أسوي؟ اكبر، بس لا ينفجر على السينما. okay تعال تعال. okay لا، الله اكبر. okay طبعا احنا نقدر نسوي هذا التصميم خلف الكواليس، بس انتم دائما تقولون سوي بالفيديو على مود نعرف وشنو. وطبعا ما يبقى التصميم هيك، راح نكبر القاعة اكبر واحلى. طبعا نسوي لها تصميم كبير وسرة طابور مال تذاكر يعني، ويصير الشكل شوية فخم، ما يبقى هيك حلو. التصميم من يا الداخل حلو. مصطفى العبقري. نعم. اروح ال Nether؟ لا، ما اروح ال Nether، اعوف ال Nether. يا اخي روح بكيفك، وين ما تريد روح روح، اهم شيء كمل لنا الشغل. خلينا نشغل السينما، المتابعين يردون يشوفون شو اسمه، يردون يشوفون يا اخي مو بيدي. الشاشة شلون تشتغل. يلا يلا اشتغل، خلينا نشوف السينما ترى. okay، اعتذر على التاخير يا استاذ. لا، انا لا تعتذر مني، انت تاخرت على المتابعين ترى، منتظرين السينما شو وقت تبدا. شوف الفيلم راح يبدي مال تايتانيك. اها، تايتانيك. نعم. لا، ليش ما هذا الفيلم وخر، رجعوا رجعوا رجعوا. ها طب عندي lag. هسه عندك lag. يلا يلا، okay، يلا يلا، راح تشغل فيلم. يلا يلا، دقيقة دقيقة، شيل شموع شيل شموع شيل شموع. ها، okay، شامية شامية. لا مصطفى، عندك جامع ولا لا؟ جامع؟ جامع، اي جام. لا، شو اسوي بالجامع؟ شيلها وياي. عود نخلي هنا هذا العرض مال سينما هنا اللي ورا. والله خوش فكرة هاي. ها هذا اللي يبث. يلا. إيه. خلي لك كوارتز، هاك هاك، يلا خليها. خلي سماع، عندي سماعات زايدة لي ورا. okay، واحد اثنين ثلاثة، اوقف. يلا خلي. هاك هاك، شكل هاك. بس خل هاك هاك، شكلها شكل. بس خلينا نشوف ال light مصطفى، بس خلينا نشوف ال light اللي هو هذا شباب. اوه، خمسة يرسبنون. يابا خلينا نشوف الفيلم ونشرد، عاد خلي يفجروها ورانا. okay. يلا. عندك note block؟ اي عندي، هذني على اساس السماعات. yep، يلا يلا، استريح استريح، يلا. لا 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 لا، قاعد ادور اول واحد او ثاني واحد احلى. لا، انا اخر شيء. يلا يلا، شغله فيلم، شغله شغله. خلينا نزعد روعي. يلا انا يلا، هم نزعد روحي. يلا 3 2. اوقف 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 اوقف، اشتغل فيلم. طف طف طف. يلا يلا يلا، ها. شوف. ها ابشر. يلا يلا، شغل شغل. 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 يلا استمتعوا بالجولة، واحد اثنين 10 هي. اوه. اوه. شو شنو هذا الفيلم الرهيب؟ خرافي. لا تحكي لا تحكي، خلينا نسمع شو يسولفون. شوف شوف شوف. اوف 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 اوف، شنو هذا؟ حكيت له مصطفى. قلت لك. لا لا لا، والله فيلم اكشن خرافي. لا لا لا. عايشين الجو. ها كيف كيف؟ طفي طفي طفي. شغل شغل اضوية شغل. شغل اضوية. عايشين الجو احنا يعني، عادي سامحونا. المهم المهم يا اخي هي الوان يعني تفتر، يعني هي ماينكرافت يعني، خو ما صدقتوا صدق فيلم راح. لا لا مصطفى يسوي lag، مصطفى مصطفى طفي طفي. ها، فخو ما صدقتوا صدق فيلم. يعني هذا اكثر شيء ممكن نسويه بماينكرافت، يعني الوانه يفترن ما يكملن. فا okay، اعتقد صار الفيديو طويل يمكن، ف والله ما ادري، زين. 33 دقيقة. فتعال يمي. بس قم. عندك اضافة؟ كلامك. yep، تعال تعال، هيك هيك على مود الدلاب يطلع ورانا. طبعا اقول لك مصطفى. نعم. اللي يعجبهم الفيلم، لا لا لا، ليش ليش؟ شنو؟ مسكين، اني مسكين. شنو؟ ايش تقول؟ ليش ضربتنا مصطفى؟ تعال تعال، اوه زعل. Okay. خو ما زعلت. اي واحد يعجبه سوى هاي السينما اللي عجبتكم، يعني اعطونا رايكم بالتعليقات، اسالكم اياها، لا تخافون يعني. ايه، يعني فكرة اذا بسيطة. شاف تعليقاتي يسوي شرح عليها. ان شاء الله مصطفى. دم دجاج يا مصطفى او لحم. لحمات اثنين. يعني اكل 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 اكل، يلا هي. okay يلا، فا okay شباب، لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون ب like، تشتركون بالقناة اذا ما مشتركين، وقناة مرتضى هم بالوصف، ومع السلامة. انا سمعت قرية لو ملاك. شنو سمعت؟ انا سمعت قرية مرتضى بالوصف. قناة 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 قناة. والله سمعت قرية ملاك، بس ما ادري جزء بالفيديو. okay. يلا مع السلامة.